اهلين وسهلين البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كنتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير ويسيبكم هذا الفيديو بصحة جيدة ربي. كما تتشاهدوا البنات، غادي نشارك معكم، غادي نصاوب ان شاء الله واحد جوج شكال ديال الحلوة. جايين عندي الضياف غدا ان شاء الله، وقلت نصاوب واحد جوج شكال ما بقاتش عندي، غندير عا واحد جوج شكال بالزربه، ساهلين البنات وبساط بالزربه، غادي نصاوبهم وغادي نتهنى نحطهم. هادشي اللي كان البنات كما تتشاهدوا، درت غنصاوب الفقاس، درت 5 ديال البيضات والسادسه حيدت ليها داك سميتو، حيدت ليها الصفر والابيض درتو، ودرت 2 معالق ديال حبه الحلاوة والنافع، وجوج معالق ديال الجنجلان، ايوا قبصه ديال الملح، 2 كيسان ديال السنيده، 2 كيسان ديال الزيت، 2 خمارات، شوية ديال الزهر. هادشي اللي كان البنات، وواحد sachet ديال ال vanille كما تتشاهدوا. ايوا اختكم غادي نخلط، نرجع نخلط كما تتشوفوا داكشي، راكم عارفين العجينة ديال الفقاس. غندخل الزيت شوية بشوية، صافي درت 2 كيسان كما قلت لكم. غادي ندير دابا، درت شوية ديال الدقيق، غادي ندير الخمارات. ايوا صافي هادشي اللي كان البنات، غادي نصاوب غير الفقاس وواحد غريبة ديال المرش، هذيك ديال البطاطا، مرشوم ديال البطاطا، هذوك هما اللي غادي نصاوب البنات. المهم نتوما تبعوا معايا المراحل حتى الاخر، شوفوا داكشي اللي غادي نصاوبو غدا ان شاء الله. غادي نشارك معاكم الروتين مميز البنات ان شاء الله. منين غيجوني الضياف غادي تجيني اختي يا لاله ويا لاله، غادي تجيني اختي من الدار البيضاء هي وعدوستها. ايوا اختكم كنوجد ليهم، راكم عارفين التحضيرات ديال الضياف. ايوا كما تتشاهدوا صافي بعد ما خلطتو، ها هو دابا غادي ندير ليه داك الصفر ديال البيض وشوية ديال النسكافيه، صافي غادي نلوحو يطيب. ايوا صافي غادي ندوز ان شاء الله نصاوب دابا واحد الحليوه حتى هي ديال المرشم ديال البطاطا، 2 كيسان ديال السنيده، 2 كيسان ديال الزيت، 2 ديال الكوك، زبدة مارغرين، 2 خمارات، 2 بيضات، قبصه ديال الملح. صافي غادي ندوز ان شاء الله كما تتشاهدوا. انا درت دابا ديك الزبدة، ما درتهاش البنات في الثلاجة، درتها بالحرارة ديال المطبخ باش راكم عارفين دابا الصهد تدوب، ما درتهاش في الثلاجة، جبتها من الحانوت صافي وخدمت بها هكاك، ودخلت ديك السنيده مزيان البنات، راكم عارفين كتبغي تخدم السنيده مزيان مع الزبدة. ايوا صافي زدت دوك 2 بيضات، غادي نبقى نزيد شوية بشوية كما تتشوفوا. غادي ندخل ندخل البيض في الزبدة مزيان البنات، نخدمها مزيان، راكم عارفين الزبدة كتبغي تخدم. وغادي نحك شوية ديال الليمون، الا عندكم الحامض كتحكوا شوية ديال القشور ديال الحامض، تيعطيها واحد اللذة زوينة، راكم عارفين قشور ديال الليمون ولا ديال الحامض راه كيعطي واحد اللذة زوينة للحلوه. هذه بالضبط كندير فيها، كنحك فيها الليمونه ولا حامضه، داكشي اللي عندي في الدار، اللي متواجد عندي في الدار. صافي غادي ندير الزيت كما تتشاهدوا، غادي ندخل دوك 2 كيسان ديال الزيت، غادي نزيد دابا الكوك. ايوا صافي اختكم غادي نخدم داكشي مزيان، غادي ندمجو مع بعضياتو تيولي الخليط هو هذاك. وغادي نزيد ان شاء الله ديك الساعة الدقيق والخميره. ايوا صافي البنات كما تتشاهدوا غادي ندير دابا ان شاء الله الخميره. ايوا وندوز ندير الدقيق. هانتوما كتشاهدوا البنات، راه انا اللي خدامه، حاطه التليفون، شاده ليا بنتي، مرة كتشد مرة كتهرب. ايوا صافي درت شوية ديال الملحة ودرت الدقيق واحد 2 خمارات تما. صافي غادي نخلط هداك الشيء كما تتشاهدوا. ما غاديش راكم عارفين هذه ما غاديش نقصح ليها العجينة، حتى الفقاس ما كنقصحش ليه العجينة البنات، ما كيتشقق ما حتى شي حاجة، ما كيضيع منه حتى شي حاجة البنات. فاش كتجي تقطعيه كيجيك ساهل، ما كيتهرس ما والو البنات. هذه هي الطريقة اللي كندير انا. ايوا صافي كما تتشاهدوا غادي ندير الدقيق حتى تبان ليا العجينة هي هذيك. ايوا صافي كما تتشاهدوا اختكم قلبت الكاميرا. وصافي كما تتشاهدوا العجينة كتولي رطبه يا البنات. غادي ندوز ان شاء الله دابا نكورها، وغادي ندير درت واحد نص كاس ديال السنيده، واحد نص كاس ديال الكوك، غادي نفند فيها هكا، تنفند فيها الحلوة هكا. صافي وغادي ندير دابا المرشم ديال البطاطا، وغادي نلوحها ان شاء الله طيب. وهانتوما كما تتشاهدوا البنات، هيا بنتي دابا كدير داك المرشم بعد ما كملناها. صافي غادي تطبعها كاملة. الفران انا حاضيه الفران، راكم عارفين الفران ما خصناش نغفلوا عليه، راه الطياب، راه الحلوة هي الطياب. الا جبتي ليها الطياب هو هذاك، ماشي شي مشوط شي طايب شي لا. الحلوة انا عندي الفران زوين تبارك الله، كيجيب الطياب هو هذاك. وصافي كما تتشاهدوا ها هي الحلوة البنات جات داك اللون الذهبي الغزال صراحة الله. الطياب هو هذاك البنات، ما محروقة ما حتى شي حاجة، قديت ليها الطياب وصافي. كما تتشاهدوا البنات اختكم صافي البنات، كما قلت لكم اختكم دابا غادي ندوز ان شاء الله، غادي نديرها في البلاطو حتى تتبرد حتى العشية، وغادي نمشي نيت نتسارح. راه عييت صراحة الله، راكم عارفين كيفاش تيبغيو يجيوك الضياف، راه تتخملي المهم كتندي الامور كاملة. ايوا صافي، مع ما جلستش من الصباح البنات، ايوا هادشي اللي كاين والله العظيم. صافي غادي نقاد هذيك البلاطو، والفقاص حتى هو غادي نديرو في البلاطو من بعد ما غادي يطيب. ايوا هادشي اللي كاين البنات، كما تتشاهدوا اختكم دابا صافي عييت صراحة الله. هي الحلوة اللي بقات البنات طيبتها حتى هي، فبقات ليا هاد النص طاوه اللي بقات ليا طيبتها. صافي غادي ندوز كما قلت لكم نديرها في البلاطوات، وغادي نديها لواحد البلاصة في البيت، عندي في البيت، وغادي نحطها حتى تبرد، عاد غادي ندير لها ال supérette. وصافي هادشي اللي كان البنات، كنتمنى من الله يعجبكم la vidéo ديال اختكم. الا عجبكم ما تبخلوش عندنا بواحد ال like، واللي باقي ما مشتركش يشترك عندنا، مرحبا والف مرحبا. ايوا صافي كما تتشوفوا هو الفقاص تا هو من بعد ما ساليت هذيك الغريبة قطعته، جا قلت لكم هو هذاك ما تهرس ليا ما حتى شي حاجة، هو في الطياب ديالو جا غزال صراحة الله البنات. وهذا هو الروتين ديالنا، هذا هي الحلوة اللي صوبت هذا النهار، وكنتمنى من الله تعجبكم. وغادي نقول لكم مع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله. تسناو فيديوهات جداد على القناة ان شاء الله. كما قلت لكم غادي نولي ان شاء الله نولي نحط نهار ونهار لا، كما قلت لكم البنات هادشي اللي كاين. ايوا كما تتشوفوا هادو هما البلاطوات اللي صوبت، وغادي وصلنا لنهاية.